شوط بقى شوط يا اخي شوط بقى. فريق النهارده مش عارف يلعب خالص. استغفر الله العظيم يا رب. هتهدى شويه علينا يا عم، ما تيجي تلعب انت احسن. ايه ده؟ هو انت بتتكلم كده ازاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. التلفزيون ده ملبوس ولا ايه؟ طب ما انت لانه طب يلا جون، مش عارفين تلعبوا ايه الفريق ده؟ خلاص انا اسف واتفرج بالفكات. يبقى احسن برضه. بابا بسم الله الرحمن الرحيم. انت جيت امتى؟ كون جيت منين يا بابا؟ جيت من الباب. ومالك انت خايف كده ليه؟ ايه هو اللي خايف؟ انت اتجننت ولا ايه يا ولد؟ اخلص، عاوز ايه؟ يلا. انا عاوز اطلب منك طلب صغنون. لو فلوس مش معايا. لا، مين قالك ان الفلوس طلب اسهل بكتير؟ طب اخلص يلا، عاوز ايه؟ انت عاوز اتجوز تيتا يا بابا؟ اتجننت ياض ولا ايه؟ انت عاوز تتجوز امي؟ لما انت متجوز امي ومحدش قالك حاجه، ولا هو حلال لك وحرام عليا؟